المقدمة: لقد خلق الله الحياة في العالم المادي من أجل اختبار البشرية. سورة الملك الآية 2. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ومن أجل هذا الغرض خلق العالم المادي، وانشغل بالعديد من المشاغل والانشغالات التي تمنع الإنسان من الخضوع لله تعالى بتنفيذ أوامره والامتناع عن نواهيه ومواجهة القدر بالصبر. ويمكن تلخيص هذه المشاغل في 4 عقبات رئيسية سنناقشها بإيجاز في هذا الكتاب القصير. وبتجنب هذه العقبات الكبرى والتغلب عليها سيحقق المسلم الأخلاق الحميدة. وفقاً للحديث الموجود في جامع الترمذي رقم 2003، أشار النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم إلى أن أثقل شيء في ميزان يوم القيامة هو الأخلاق الحميدة، وهي إحدى صفات النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم التي أثنى عليها الله تعالى في سورة القلم الآية 4 من القرآن الكريم: وإنك لعلى خلق عظيم. لذلك فإن من الواجب على جميع المسلمين أن يتعلموا ويعملوا بتعاليم القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ليصلوا إلى الأخلاق الحميدة. الأمل الكاذب: إن العقبة الكبرى التالية في طريق طاعة الله تعالى هي الأمل الكاذب بطول العمر، وهي صفة مذمومة للغاية، لأنها السبب الرئيسي الذي يجعل المسلم يقدم على جمع الدنيا المادية على الاستعداد للآخرة. ولا يحتاج الإنسان إلا إلى تقييم متوسط يومه الذي يتكون من 24 ساعة، وملاحظة مقدار الوقت الذي يخصصه للدنيا المادية ومقدار الوقت الذي يخصصه للآخرة حتى يدرك هذه الحقيقة. والواقع أن الأمل الكاذب بطول العمر هو أحد أقوى الأسلحة التي يستخدمها الشيطان لتضليل الناس. فعندما يعتقد الإنسان أنه سيعيش طويلاً فإنه يؤجل الاستعداد للآخرة، معتقداً خطأ أنه يستطيع الاستعداد لها في المستقبل القريب. وفي أغلب الأحوال لا يأتي هذا المستقبل القريب أبداً، ويموت الإنسان دون أن يستعد للآخرة على النحو اللائق. كما أن الأمل الكاذب بطول العمر يجعل الإنسان يؤخر التوبة الصادقة وتغيير شخصيته للأفضل، لأنه يعتقد أن لديه متسعاً من الوقت للقيام بذلك. إن الشيطان يشجع الإنسان على اكتناز الأشياء المادية مثل الثروة، لأنه يقنعه بأنه سيحتاج إلى هذه الأشياء خلال حياته الطويلة على الأرض. ويخيف الشيطان الناس فيعتقدون أنه يجب عليهم اكتناز الأموال لشيخوختهم، حيث قد لا يجدون من يسندهم عندما يصبحون أضعف جسدياً، وبالتالي لا يستطيعون العمل لأنفسهم. وينسون أن الله تعالى كما اعتنى برزقهم عندما كانوا صغاراً فإنه سيوفر لهم رزقهم في شيخوختهم أيضاً. في الواقع تم تخصيص رزق الخلق بأكثر من 50,000 عام قبل خلق السماوات والأرض. هذا مؤكد في حديث موجود في صحيح مسلم رقم 6748. ومن الغريب كيف يخصص الشخص 40 عاماً من حياته للادخار لتقاعده الذي نادراً ما يستمر لأكثر من 20 عاماً، ولكنه يفشل في الاستعداد بنفس الطريقة للآخرة الأبدية. الإسلام لا يعلم المسلمين عدم إعداد أي شيء للدنيا. لا يوجد ضرر في الادخار للمستقبل القريب طالما أعطيت الأولوية للآخرة. ورغم أن الناس يعترفون بأنهم قد يموتون في أي وقت، إلا أن بعضهم يتصرفون وكأنهم سيعيشون إلى الأبد في هذا العالم، حتى أنهم لو أعطوا وعداً بالحياة الأبدية على الأرض لما تمكنوا من السعي بجدية أكبر من أجل تجميع المزيد من العالم المادي بسبب قيود الليل والنهار. كم من الناس ماتوا قبل الموعد المتوقع، وكم من الناس يتعلمون درساً من هذا ويغيرون سلوكهم. في الواقع فإن أحد أعظم الآلام التي يشعر بها الإنسان عند الموت أو أي مرحلة أخرى من مراحل الآخرة هو الندم على تأخير الاستعداد للآخرة. سورة المنافقون الآيات من 10 إلى 11: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكون من الصالحين، ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. إن الإنسان إذا أنفق وقتاً ومالاً أكثر على بيت لن يسكنه إلا لفترة قصيرة مقارنة ببيت كان يخطط للسكن فيه لفترة طويلة جداً، فإنه يعتبر أحمقاً
وهذا مثال على تقديم الدنيا على الآخرة. إن المسلم يجب أن يعمل للدنيا والآخرة، ولكن يجب أن يعلم أن الموت لا يأتي للإنسان في وقت أو موقف أو سن يعرفه، ولكنه آت لا محالة، ولذلك فإن الاستعداد له وما يؤدي إليه يجب أن يكون مقدما على الاستعداد لمستقبل فيه هو للدنيا ليس من لمكد وقعه. الجهل أول ما يصرف الإنسان عن طاعة الله تعالى هو الجهل، وقد يقال إنه أصل كل معصية، فمن عرف عواقب المعاصي حق المعرفة لم يقع فيها، وهذا يشير إلى العلم النافع الحقيقي، وهو العلم الذي يعمل به، والواقع أنك لا علم ليعمل به ليس علما نافعا، مثل من فعل ذلك في القرآن لكريم كالحمار الذي حمل كتبا من العلملات نفعه. سورة الجمعة الآية 5. ثم لم يعمل به كمثل الحمار يحمل الأسفار. إن الإنسان الذي يعمل بعلمه نادرا ما يخطئ ويرتكب معاصي متعمدا، بل إن هذا لا يحدث إلا في لحظة جهل ينسى فيها الإنسان العمل بعلمه فيقع في المعصية. وقد أشار النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى خطورة الجهل في حديث موجود في جامع الترمذي رقم 2322، حيث صرح بأن كل شيء في الدنيا ملعون إلا ذكر الله تعالى وما يتصل بهذا الذكر، والعالم وطالب العلم. وهذا يعني أن كل النعم في الدنيا تصبح لعنة على الجاهل لأنه يسيء استخدامها فيرتكب المعاصي. في الواقع يمكن اعتبار الجهل أسوأ عدو للإنسان، لأنه يمنعه من حماية نفسه من الأذى والحصول على النفع، وكل هذا لا يمكن تحقيقه إلا من خلال العمل بالعلم. فالجاهل يرتكب المعاصي دون أن يشعر بها. كيف يتجنب الإنسان المعصية إذا لم يعرف ما هي المعصية؟ إن الجهل يوجب إهمال الواجبات، فكيف يؤدي الإنسان واجباته إذا لم يعرف ما هي؟ لذلك فإن الواجب على كل مسلم أن يكتسب من العلم ما يكفيه لأداء جميع الواجبات وتجنب المعصية، وقد ثبت ذلك في حديث في سنن ابن ماجه رقم 224. الكسب الحرام. إن العقبة الكبرى الأخيرة في طريق طاعة الله تعالى هي اكتساب المال الحرام واستغلاله، وهذا من كبائر الذنوب التي يجب اجتنابها بأي ثمن. ومن الواضح من القرآن الكريم وأحاديث النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم أن الله تعالى ليقبل أي عمل صالح له أصل في الحرام، في مثلا من كتسب مالا حراما فيما استخدمه في أداء فريضة لحج فإنه بأضعوته ولميجن شيئا غير المعاصي، وهذا لموقف يتناقض تماما مع تقوى الله تعالى، فهو ليقبل إلى من يخافه. سورة المائدة الآية 27. إنما يتقبل الله من المتقين. إن الحديث الوارد في صحيح البخاري رقم 1410 يحذر من أن الله تعالى لا يقبل إلا المال الحلال الذي ينفق في مرضاته، بل إن النبي محمد صلى الله عليه وسلم حذر بوضوح في حديث ورد في صحيح مسلم رقم 2346 من أن دعاء من يكسب المال الحرام ويستخدمه مردود عند الله تعالى. في الواقع لا يحتاج الإنسان إلا إلى القليل للبقاء على قيد الحياة في هذه الدنيا. ومن الواضح من السلف الصالح أنه من الممكن الامتناع تماما عن المال الحرام أو المشكوك فيه من خلال عيش حياة معتدلة بعيدة عن الإسراف. ومن الواضح أن المرء يميل إلى المال الحرام فقط بسبب رغباته وأمانيه غير الضرورية. وفي الختام، من المهم للمسلمين أن يتجنبوا العقبات الأربعة الكبرى التي تحاول دون طاعة الله تعالى، والتي تمت مناقشتها في هذا الكتاب القصير. والخطوة الأولى هي الحصول على المعرفة الإسلامية الصحيحة من مصدر موثوق، فينبغي للإنسان أن يسعى إلى العمل به بأداء الفرائض وسنة النبي صلى الله عليه وسلم ومسؤولياته الدنيوية، مخلصا بذلك لوجه الله تعالى، فإن هذا الموقف يجنب الإنسان العوائق التي تحاول دون طاعة الله تعالى ويوصلها إلى أبواب لجنة سالما. ضعف الإيمان. إن العقبة الكبرى التالية في طريق طاعة الله تعالى هي ضعف الإيمان، وهو صفة مذمومة تترتب عليها صفات سلبية أخرى مثل عدم العمل بالعلم والخوف من الآخرين وتقديم طاعة الناس على طاعة الله تعالى، والرجاء في المغفرة دون السعي إليها، وغير ذلك من الصفات المذمومة. وأعظم آفة ضعف الإيمان أنه يفسح المجال لارتكاب المعاصي،
مثل إهمال الفرائض. وأصل ضعف الإيمان هو الجهل بالإسلام. ينبغي للإنسان أن يسعى إلى اكتساب العلم من أجل تقوية إيمانه، ومع مرور الوقت سوف يصل إلى اليقين بالإيمان الذي يكون قوياً إلى الحد الذي يحفظ الإنسان من كل الامتحانات والتجارب، ويضمن له القيام بواجباته الدينية والدنيوية. ويحصل على هذه المعرفة عندما يدرس الإنسان تعاليم القرآن الكريم وأحاديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وعلى وجه التحديد، تلك التعاليم التي تتحدث عن وعود الثواب لمن أطاع الله تعالى والعقاب لمن عصى الله تعالى. وهذا يخلق الخوف من العقاب والأمل في الثواب في قلب المسلم الذي يعمل كآلية جذب ودفع نحو طاعة الله تعالى. يمكن للمرء أن يعزز إيمانه بالتأمل في المخلوقات في السماوات والأرض. وعندما يتم ذلك بشكل صحيح، فهذا يشير بوضوح إلى وحدانية الله تعالى وقدرته اللامتناهية. سورة فصلت، الآية 53. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. على سبيل المثال، إذا تأمل المسلم الليل والنهار ومدى تناغمهما التام والأشياء الأخرى المرتبطة بهما، فسوف يؤمن حقا أن هذا ليس شيئا عشوائيا، بمعنى أن هناك قوة تضمن سير كل شيء مثل الساعة. هذه هي القوة اللانهائية لله تعالى. بالإضافة إلى ذلك، إذا تأمل المرء في التوقيت المثالي لليل والنهار، فسوف يدرك أنه يشير بوضوح إلى وجود إله واحد فقط وهو الله تعالى. إذا كان هناك أكثر من إله واحد، فإن كل إله سيرغب في حدوث الليل والنهار وفقا لرغبته الخاصة. سيؤدي هذا إلى فوضى عارمة، حيث قد يرغب أحد الآلهة في شروق الشمس بينما قد يرغب الإله الآخر في استمرار الليل. يثبت النظام المتواصل المثالي الموجود داخل الكون أنه لا يوجد سوى إله واحد وهو الله تعالى. سورة الأنبياء، الآية 22. ولو كان فيهما آلهة إلا والله لفسدتا. ومن الأمور التي تقوي الإيمان المداومة على الأعمال الصالحة والامتناع عن كل المعاصي، فالإيمان اعتقاد مقرون بالأعمال، يضعف عند ارتكاب المعاصي ويقوى عند القيام بالأعمال الصالحة. فمثلا حذر النبي صلى الله عليه وسلم في حديث موجود في سنن النساء رقم 5662 من أنا لمسلم لي كون مأمنا إذا شرب الخمر.